فيديو، في ناس يحكي انه هذا الاشي سحر، وفي ناس بيحكي انه في شخص داخل جوا وبيعمل هاي الحركات. انتم شو رايكم؟ انا والله مش عارف. شو رايكم يا جماعة بهالفيديو؟ في ناس يحكي انه هذا الاشي سحر، وفي ناس بيحكي انه في شخص داخل جوا وبيعمل هاي الحركات. انتم شو رايكم؟ انا والله مش عارف. ايش رايكم يا جماعة؟ بيحكي انه في شخص داخل جوا وبيعمل هاي الحركات. انتم شو رايكم؟ انا والله مش عارف. ايش رايكم يا جماعة بهالفيديو؟ في ناس يحكي انه هذا الاشي سحر، وفي ناس بيحكي انه في شخص.